السلام عليكم الإخوان، كنتواجدوا حاليا في مدينة الجديدة، بالضبط حي السلام. كاينة هاد R+2 complet commercial في هاد magasin، فيها جوج ريدوات، اللهم بارك. البقعة الإخوان فيها 164 متر، تبارك الله، جوج ريدوات يعني deux magasins. العلو تبارك الله، اللهم بارك، كاين العلو تبارك الله كما كتلاحظوا. فيها douche plus toilette ديال ال magasin، غادي نشوفوها حاليا تبارك الله. الاخوان داكشي اللي كتشوفوا في la vidéo هو اللي كاين، ما كنزيدو ما كنقصو، الخدمة ديالنا باينة، اللهم بارك. كاين جوج ديال الريدوات الاخوان، premier étage و deuxième étage duplex، يعني على شكل فيلا، اللهم بارك. مولاها بانيها على العشق ديالو، بانيها باش يسكن فيها. كما كتشوفوا الدريجات تبارك الله، داير رخام من نوع الرفيع. غنشوفو ان شاء الله premier étage. ديال الدخلة ديال premier étage الاخوان، على اليسار كان كيبان لينا واحد séjour الزليج ديال الاخوان من نوع الرفيع، اللهم بارك. كما كتلاحظوا تبارك الله. هادي la cuisine، اللهم بارك، مفتوحة. بالنسبة للخشب ديال البيبان الاخوان acajou. هنا كاين هاد la cour هادي اللي فيه ال cheminée تاع السطح، cheminée au même temps فيها الشوايه تبارك الله. la cour ديال premier étage. بالنسبة للسراجم aluminium double coulisse، على ودي حتى الا كان شي ضجيج على برا ما يتسمعش لداخل، double coulisse تبارك الله. هادي واحد la chambre تقريبا premier étage خلاه مفتوح. الخشب ديال البيبان acajou. هاد deux salons هادو كبار تبارك الله، اللهم بارك. كاينه مدينة الجديدة بالضبط حي السلام، موقع زوين. هذا لابابو، كاين salle de bain. بالنسبة للدار مشمشه مزيان، اللهم بارك. السراجم double coulisse كاملين. بالنسبة لمول هاد R+2 راه بانيها العشق ديالو، جاب ناس حريفيات البني تبارك الله، اللهم بارك. double coulisse الاخوان على وديتي الا كان شي ضجيج على برا ما يتسمعش لداخل، ومع ذلك جات موقع جميل رائع جدا. نطلعو نشوفو ال deuxième étage. كما كتلاحظوا الخضرة الدروج ماشي على برا لداخل، بان كتسمى دوبليكس، يعني مفتوحة على premier étage و deuxième étage. بسم الله غادي نطلعو ان شاء الله ل deuxième étage. الدروج تبارك الله 90. هادي هي ال deuxième étage الاخوان، فيها 4 chambres. على اليمين كاين هاد la chambre هادي فيها 4 ديال les chambres، 3 les chambres عاديين بلاكار ديالهم، وال chambre parentale في ال dressing ديالو salle de bain ديالو. نفس الخشب acajou، اللهم بارك. ديال الاخوان chambre parentale plus dressing plus salle de bain. اللهم بارك. كما كتلاحظوا السيد داير خدمة متقونة، والناس اللي جايب حريفية اللهم بارك، واقف على شغلو بيدو. هذا salle de bain، فيه الدوش، فيه الطواليت، فيه لابابو، تبارك الله خدمة نقية. au même temps فيه la cour، فيه عفوا فيه بانكو، اللهم بارك. كلشي تيبان على الشاشة في la vidéo. اللي كنقولو هو اللي كاين في la vidéo الاخوان، ما كنزيدو ما كنقصو. هذا ال salle de bain ديال les chambres الاخرين، يعني ديال ال deuxième étage اللي على برا. هادو هما les autres chambres، اللهم بارك. السراجم كذلك double coulisse، الخشب ديال l'acajou، خدمة نقية الاخوان، الزليج من النوع الرفيع، القبص كاين، القبص 100 قبص simple تبارك الله اللهم بارك. غادي نطلعوا الاخوان للسطح نشوفوا السطح تبارك الله كي داير. السطح الاخوان كنلقاو فيه chambre تبارك الله. بالنسبة لهاد الدار الاخوان، هاد R plus 2 قريبه لجميع المرافق، جات في موقع زوين تبارك الله، كلشي حداكم، مولاها تيبيعها complet. ثمن الاخوان 238 مليون، قابل للتفاوض، يعني قابل للنقاش، غادي يحيد واحد شوية. قريبه للبحر ب5 دقائق ديال الطريق. الناس اللي مهتمين غيتواصلوا معنا على الهاتف اللي غيكون على الشاشة 06 73 42 61 91، يتصل معنا ياخذ جميع المعلومات. كما كتلاحظوا موقع جميل رائع، قريب لجميع المرافق، اللهم بارك. الناس اللي باغيين يديروا الاشهار للعقار ديالهم كما كان منزل او دار او فيلا او فيرما او ارض، يتواصل معنا. والسلام.